يخسر بطولة الدوري، ولكن يوفنتوس سيذهب إلى دوري الأبطال. هذا هو الفارق. شكرا لأليساندرو. مساء الخير، مساء النور زميلي عبد العزيز الناصر. أصدقائي المشاهدين، مرتقبة صعبة جدا، مثيرة جدا. فريق السيد العجوز اليوم يلعب من أجل 3 اليوفي لحراسة المرمى الأسطورة جيجي بوفون يمينا. مفاجأة كبيرة في الولايات، صراع البيومونتي ضد لومبارديا وذكريات ال61 التي لن تنسى. نسبة كبيرة يمشي بالكرة، الانطلاقة وهجمة، كرة خطيرة، عرضية سريعة، جول. فرصة اليوفي، صورة خطيرة جدا، فرصة إيكاردي ويخرج في السلامة بوفون. كرة من جيجي. اليوم السابعة الفاصلة، السابعة المصيرية من أجل النجمة السابعة التوالية. عام 2000، عام 2006، في 2008، في 2012، في 2013 وفي 2015. الهدف الأول 1-0 دوغلاس، 1-0 دوغلاس كوستا. في وقت الكلام عن الانتصارات بتواريخها، في وقت الحديث عن الانتصارات بأرقامها، تكلمت عن الرقم الفتيش، الرقم السر، الرقم الرب صدره يضربها بساقه، بيسراه يغني، بيسراه. تصورتها، تصورناها. وخيتشكوك في الكرة، ترجع الكرة مرة ثانية. فما ورقة، فما حمراء، فما حمراء، حمراء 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 حمراء. اوه، حمراء على ميراندا، حمراء على ميراندا. 1-0 عن طريق كوستا. ورقة حمراء بالفار بالفيديو على جوا وميراندا. اللعبة لعبت والكرة الآن 31 مرة اليوفي ان فانتاجو في التقدم. خطيرة وبعيدة، مرت سليمة في الصراعات والحوارات الثنائية. يلعب الكرة الانطلاق، يلعب الكرة كوستا يركب الكرة. يعدي بيريزيتش اول اختبار قدام كوادرادو. شكون يعدي بيريزيتش ويضرب لك برا. اول مرة يلعب الانتر اتاك. كرة ممتازة، دارت مليح. إيكاردي محطة توفى، حيازة الانتريستا، محاولة التسديد حلوة. يا الله مالها من كرة. كان دريفا يوجه قذيفة. هذه ليست كرة، هذه بومبا وري. كرة التعادل للإنتر. برافو الإنتر. سيزون 34 أسبوع. كرة خطيرة وفرصة الثاني، ولكن ضاعت الكرة. الثاني هيغوايين عمره ما سجل في الإنتر. مركزين برشا من الحكم. شوف الفريق الانتر يعني الحديث والتركيز كثيرا على الحكم ورساته، مش قاعد مركز على الماتش. شوفوا الشوط الثاني، فرصته الاخيره التعادل والانتصار. نعرف انه التعادل يخدم صالح روما. الانتر او اليوفي يقدر يضرب في ماتش واحد عصفورين بكوستا. هذا يضرب عصفورين يطيحهم الاثنين. النقطه الاولى، ركز معايا، النقطه الاولى انه يربح ماتش البطوله الحاسم قبل روما ويبقي فارق ال4 نقاط على نابولي. النقطة الثانية أنه يسهل مباراة روما، لأنه يقصي إنتر نهائيا من دوري الأبطال ومن المنافسة مع الجالو روسو، وبالتالي روما يولي ماهيش مباراة حياة وموت ضد فريق اليوفي. نعم، انتر كومباسيوني ما سينزا الرابية بدون غضب يحبون الانتر. فرصة نيرازوري في الشوط الثاني، ما لقاش حل. 22 ماتش يا اخي، هل يلقاه في 23؟ سباليتي نتمنى له التوفيق، نتمنى له يلقى روحه، نتمنى له الفريق يلقى لعبه، نتمنى له رواحنا نشوفوا ماتش كبير، ونتمنى له اليوفي الهدف الثاني. عنده امكانيه كبيره، تحسوا اقوى، تحسوا افضل، تحسوا اكثر روح. يا بروزوفيتش اذكر على اليسار كوادرادو ضيعها يا بيري. كان في اليوم الموعود، ترجع الكرة من بلاس ماتويدي على الاقل حد الان. برشا الاستاذ في انتر ميلانو، الاستاذ نتاع الانتر عطاه موضوع بيريزيتش تاع ايكاردي. 60 تمشي الكرة للفريق الميلاني، كرة خطيرة. تعادل، هدف التعادل. النيراتزوري لا يمرض ولا يموت. 1-1 إيكاردي. نرجع ونقول إذا إيكاردي في يومه لا خوف عن نيراتزوري. إنتر يسجل التعادل بالكرة الثابتة. السيناريو اللي قريناه واللي قلناه، الإنتر عنده الشانس في الكرات الثابتة. ولو تذكرون كنت حذرت اليوفي، قلت آخر 5 أهدافه الآن تصبح آخر 6 أهدافه فيهم 4 جوال من كرة ثابتة. معلم يا إيكاردي، وينو روجاني، وين
وينو بارزالي؟ وينو الدفاع؟ إيكاردي يطلع مستحيلة يا بوفون. لو ترجع شباب يا تجي ما تجيب. يسجل على الأقل حضوره هجوميا في 14 دقيقة، ممكن يجيب الثاني وبعد يحب يدخل خمول والشكوك. اليوفي أليجري هذا هو السبب في الدفاع. ميراليم وين ورقة بيانيتش يمشي بالكرة بالراس، ترجع من الدفاع. رافيني عدى، رافيني حط كرة والكرة من جيجي بوفون. الانتر تغير يا السادة، الانتر تحول في الشوط الثاني. الشوط الثاني احلى والشوط الثاني ممتع. باف عداه، كوره مشات ولكن الربع ما تمش وما صارش بعمر ربع ساعه. ممكن تنقلب الاحوال. نتصور اليوفي بعد الغسره. كوادرادو يلعب كره على القائم الثاني، ترجع من مانزوكيتش بالراس في سعاده انصار لاتسيو. هذه نتيجه للسعاده من الكل. فما ماذا هنا؟ ماذا يشير؟ الكره دامبروزيو يمشي. دامبروزيو منطقه الجزاء. وماذا الثانيه بيريزيتش جول. الهدف الثاني ماورو إيكاردي وبيريزيتش. انقلبت المعطيات. بارزالي وانجول. بارزالي في شباكه. 2-1 للإنتر. 2-1 للإنتر. أين ذهب اليوفي؟ أين رحل اليوفي؟ ماذا حدث لليوفي بين الشوطين؟ كأن اليوفي في مباراة ريال مدريد يا سادة. ماذا حدث بين الشوطين؟ أتكلم عن مباراة الفينال. الهدف الثاني بارزالي أو توريتي هدف في مرماه. اول جول بارزالي. كوره من بيريزيتش، عدى كوادرادو، لعب بالارضيه، اطمع فيها. اذا ما يحطهاش إيكاردي يحطها يوفنتينو بطريق الخطا. وهذا مكان فورس. باولو ديبالا كوره من كوادرادو عدى. كوادرادو جول. راتد اليوفي لا استبعد ان يعادل اليوفي وانتصر. صعيب شويه ولكن لا محال، لا مستحيل. السيد العجوز باولو ديبالا يحسمها، كوادرادو يكتبها، يمشي اوتوريتي مره اخرى من سكرينيار يحط كره في مرماه. مباراه الاثاره، مباراه القوه، مباراه نول. 4 دقائق 5 دقائق وقت ضايع. فرصه الثالث حتى له سكوداتو لليوفي. كامبيوني ديل يوفي. مش ممكن. هيغوايين انتفض. بيبيتا انتفض. بيبيتا 5 وحويته حتى في الشبيكه. 3-2 لتورينو. 3-2 أليجري لم يمت. هيغوايين يسجل، اليوفي يكسبها، يفجرها ويدمر الكرة الإيطالية من جديد. سلامة أعصابكم يا المنافسين، سلامة قلوبكم يا المنافسين. اليوفي لا يستسلم، خطفها مرة، جاب الثاني، سباليتي منحوس.